بسم الله الرحمن الرحيم ألا لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي ذلك هو الفوز العظيم ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين